مرحبا وأهلا وسهلا فيكم. I hope you're well and having a wonderful day. Welcome to part 11 of Essential 1110 Arabic Vocabulary, and in today's tutorial we'll be talking about clothing items. Let's have a look. ثياب، ثياب، ثياب. Kindly note the th sound here as the th in thank you. In dialect they pronounce it ta for tango, simply because it's easier. The other synonym we have ملابس، ملابس، ملابس. تيابك حلوة كتير، من وين اشتريتيهن؟ تيابك حلوة كتير، من وين اشتريتيهن؟ تيابك حلوة كتير، your clothes are lovely. من وين، from where، اشتريتيهن، you bought them. ملابس داخلية، ملابس داخلية. وين ممكن، where is it possible، نشتري، we buy، ملابس داخلية، underwear. وين ممكن نشتري ملابس داخلية؟ قميص، قميص، قمصان، قميص، قمصان. لازمني قميص جديد للشغل. لازمني قميص جديد للشغل. لازمني، I need، قميص جديد، new shirt، للشغل، for work. بنطلون، بنطلونات، بنطلون، بنطلونات. بنطلوني قديم بس نوعيته ممتازة. بنطلوني قديم بس نوعيته ممتازة. بنطلوني قديم، my trousers old، بس، but، نوعيته، its quality، ممتازة، great. سروال، سراويل، سروال، سراويل. بيلبق لك هالسروال. بيلبق لك، suits you. بيلبق لك، suits you، meaning it suits you. بيلبق لك هالسروال. حذاء، أحذية، حذاء، أحذية، حذاء، حذاء، أحذية. بدك حذاء جديد للشغل؟ بدك، do you want. سترة، ستر، سترة، ستر. بدي سترة شتوية. بدي سترة، jacket، شتوية، winter one، winter، شتوية، winter. جاكيتة، جاكيتات، جاكيتة، جاكيتات. عندي جاكيتين حلوين. عندي، I have، جاكيتين، two jackets، حلوين، nice. عندي جاكيتين حلوين. بدلة، بدلة، بدل، بدلة، بدل. عندك بدلة للحفلة؟ عندك، have you got، بدلة، suit، للحفلة، for the party. Hopefully when this is all over. فستان، فستان، فساتين، فستان، فساتين. مين صمم فستانك؟ مين صمم فستانك؟ مين صمم، who designed. صمم is to design. فستانك، you dress. تنورة، تنورة، تنانير، تنورة، تنانير. Or جيبة، جيبات، جيبة، جيبات. In the Levant area, you're more likely to hear تنورة. بدي اشتري تنورة جديدة. بدي، I would like، اشتري، to buy، تنورة جديدة، a new skirt. بلوزة، بلوزات، بلوزة، بلوزات. بحب هالبلوزة. بحب، I love، I like، هالبلوزة، this blouse. معطف، معاطف، معطف، معاطف. حدا بيلبس معطف بالصيفية؟ حدا بيلبس معطف بالصيفية؟ Is there anyone who would wear a coat in the summer? صيفية is the summer and شتوية is winter. حدا بيلبس معطف بالصيفية. قفاز، قفازات، قفاز، قفازات. بدي قفازات جديدة. بدي قفازات جديدة. جورب، جوارب. جورب، جوارب. جوارب ملونة. جوارب ملونة. ملونة is colored. قبعة، قبعات. قبعة، قبعات. قبعة، قبعات. In dialect they use طاقية. طاقية، طاقية. Most of the time they would use a French or Italian or English vocabulary, but this is the Arabic word. رفيقي مهووس بالقبعات القديمة. رفيقي مهووس بالقبعات القديمة. رفيقي my friend. مهووس obsessed. مهووس obsessed. بالقبعات with hats القديمة the old. حزام أحزمة. حزام أحزمة. بدي حزام منيح. بدي I would like حزام منيح a good belt. حجاب، حجاب، حجاب. ضروري نحترم الحجاب. ضروري نحترم الحجاب. ضروري we should, we must. نحترم to respect الحجاب it's hijab. قماش، قماش، أقمشة. قماش، أقمشة. لازمني قماش للبرداية. لازمني قماش للبرداية. لازمني I need قماش fabric للبرداية، للبرداية for the curtains. قطن، قطن. بدي كنزة قطنية. بدي كنزة قطنية. كنزة was jumper. صوف، صوف، صوف. بحب شغل الصوف. بحب شغل الصوف. شغل الصوف means knitting. حرير، حرير. قميص الحرير غالي كتير. قميص الحرير غالي كتير. قميص الحرير the shirt made from silk غالي كتير very expensive. Great guys, thank you all very much for watching. Hope you enjoyed and found it helpful. Till next time, stay safe and مع السلامة.